حياكم بالزبدة، معكم خالد، واليوم راح نشوف شيء من Anker، الشركة المعتمدة اللي تسوي power bank، سماعات رياضية من Anker. طبعا شكرا ل eMarket علشان دزوا لنا المنتج هذا، وراح نشوف الحين نبطل معاكم سماعة من Anker. طبعا Anker انا احبهم لان يعطونك جودة عالية في ال power banks وال cables حق ال charging. Okay، من Anker، حلو، كرتونة فاضية. Happy، not happy. اذا انت happy يقول لك tell your friends عشان يشترون منه، واذا not happy دق على ال service وال support مال Anker. خلينا نشوف شنو بالعلبه. معانا case صغير حق السماعات، شحن، قطعه حق الاذن تمسك في الاذن، سماعات بلوتوث راح اوصلها بالتليفون وراح نشوف ال quality مالها. حجمهم حق الاذن ممتاز، وقطعة المطاط تخليها ثابتة في اذنك. صوتهم وايد قوي، I'm surprised. نار، انا راح استخدمهم هذيلا حق الرياضة. SoundBuds Sport iE 20 من Anker، اشوفهم الصراحة حق سعرهم 15 دينار ونص من eMarket، حق ال iPhone 7 الجديد، سماعات رياضية، صوتهم نار. اذا عليت على الصوت كله عالي، والحين انا الصوت عندي كله full، ما عندي اي تكسرات في الصوت. من نفسها اذا سكرتها على بعض راح تطفي، واذا شلتها من المغناطيس هذا راح تجي تشتغل power on. سماعة ذكية، سماعة قوية، افضل سماعة موجودة بالسوق على السعر هذا. اذا عجبتكم الحلقة هذه سووا like وسووا subscribe، لا تنسون، وحياكم بالزبدة. سماعة نار.